بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحیم. درود ابراہیم. ٹھیک ہے. درود ابراہیم. اللهم صل على اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت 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 كما كما صليت على على إبراهيم إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم كما باركت كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. حميد مجيد. حميد مجيد. नीचे में इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, उसको देख देख कर याद करिएगा सबक को. ठीक है. जी इंशाल्लाह. बोलो बोलो इंशाल्लाह. इंशाअल्लाह. ठीक.